السلام عليكم. معكم حامد ايكونوميست. غادي نحاولوا ان شاء الله نكملوا الشرح ديال شابيتر 2 اللي هو ليفالياسيون ديال لي سورتي ديال ستوك او بيان لي ميثود جيستيون ستوك. شفنا في الفيديو اللي فات دوزيام ميثود اللي هي الفيفو، بروميير اونطري بروميير سورتي. شفنا كيفاش كنخدموا بهاد الميثود باش او بيان بور ايفاليي لو ستوك او بيان بور ايفاليي لي سورتي دو ستوك. دونك دابا ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا تروازيام ميثود، يعني غنديروا الميثود الثالثه اللي هي الاخرى اللي هي ليفو. دونك بالنسبه ليفو لاست ان فيرست اوت. دونك لاست ان فيرست اوت يعني ديرنيير اونطري بروميير سورتي. يعني غنشوفوا كيفاش هاد ديرنيير اونطري بروميير سورتي يعني اللي دخل الاخر كيخرج الاول، يعني اللي دخل الاخر كيخرج الاول. نشوفوا كيفاش غادي ناخذوا ان شاء الله نفس لابليكاسيون. دونك نفس لابليكاسيون اللي هي دونك يعني خدينا في لو اون 6، يعني لابليكاسيون اللي درنا في لي ميثود الاخرين غادي نحاولوا نخدموا ان شاء الله بهاد لا ميثود ديال ليفو. نشوفوا كيفاش كتخدم في التمارين. دونك نفس القاعده نفس العلاقه. دونك بالنسبه للستوك انيسيال كنحطو هنايا، كنحطو في لونطري حقاش هو اللي عندي، وكنحطو هنا في ستوك. يعني شنو كندير؟ قلنا بالنسبه نفس الطريقه حتى بالنسبه للميثود ديال الفيفو. قلنا بالنسبه للسورتي، يعني السورتي الاولى اللي تتكون مورا ستوك انيسيال، يعني ديما كنبقى نخدم باش دونك كنبقى نخدم بنفس لوكو انيتير. دونك هذا كنخدم به هو نفسه حقاش داكشي باش عندي كنعاود نحطو، يعني بحال الفيفو بحال ليفو. دونك هنا كنعاود نحط هذا هنا. دونك عندي واحد السورتي ديال 1700، ها هي حطيتها هنا. دونك 1700 فوا 105 غتعطيني 178500. جيت هنا غندير ليفالياسيون ديال ستوك نفس الطريقه تقريبا بحال الفيفو. دونك عندي 3000، دونك بعت منها 1700 بقات عندي 1300 بنفس لوكو. يعني هاد لوكو هذا ما كيتبدلش، ما كيتبدل حتى كتجي شي اونطري عاد كيتبدل. دونك غنجي لهنايا. دونك في لو 12، دونك شوفوا معايا هنا في لو 12 6 عندي واحد لونطري ديال 5000 ارتيكل ا 108. ها هي عندي 5000، انا حطيت هنايا حطيت لونطري اللي عندي 5000 ب 108 عطاتني 540000. جيت هنايا دونك نفس الطريقه، يعني قلنا ان هنا في الفيفو والليفو ماشي بحال الكميب، هنا ما كنجمعش كنقسم شحال كان عندي في الاول. دونك هذاك الشيء اللي عندي في الاول كنحطو هنا، دونك هذاك الشيء اللي عندي في الاول كنحطو هنا، يعني بحال الفيفو بحال الليفو. دونك حطيت 1300 ب 105 حطيتها هنا. شحال زادت عندي؟ دونك زادت 5000 ب 108 انا حطيتها هنا. يعني ما بدلت حتى شي حاجه بحال ليفو بحال الفيفو. يعني التغيير فين تيكون في السورتي الاولى اللي تتكون مورا لونطري. انا جيت في لو 17 6 عندي واحد السورتي انا حطيتها ديال 2000. ولكن شوفوا معايا دونك بحال ليفو بحال الفيفو، يعني بالنسبه لديك السورتي او بيان دوك لي سورتي كاملين اللي تيكونوا مورا لونطري باش كنخدم بلوكو، تنخدمهم بلوكو انيتير او بيان لو بري انيتير ديال لونطري. يعني كيف ما قلت لكم واخا تكون عندي هنا حتى شي 50 سورتي، يعني واخا تكون حتى شي 50 سورتي كاملين، شوف معايا هما عندي واحد السورتي هنا كاملين تيتخدموا بنفس البري انيتير ديال لونطري. هذه واضحه، يعني باش ما تخطئوش في التمرين. يعني اي سورتي كتكون مورا لونطري كتخدم بالبري انيتير ديال ديك لونطري اللي كان. دونك هنا دخلات عندي السلعه ب 108 دراهم، دونك كلشي غيخرج ب 108 دراهم. دونك غنكمل. دونك عندي سورتي ديال 2000 ب 108. دونك عندي قلنا سورتي ديال 2000 ب 108. هنا جيت ليفالياسيون ديال ستوك. شنو غندير؟ شوفوا معايا بالنسبه لهاد لا ميثود ديال ليفو ما كنقيسش ديك الاولى، يعني ديك لونطري الاولى ما كنقيسهاش. يعني شوف معايا شكون هي لونطري الاولى اللي كانت عندي، ها هي هذيك الاولى اللي عندي، هاد 1300 هاد 1300 ب 105 ما كنقيسهاش، كنحطها في كلشي. ها هي كنحطها هنا. وشنو كندير لا ميثود جيستيون ستوك. دابا شحال كانت عندي؟ شوف ها هي، شوف معايا ديرنيير اونطري، ها نتوما ديرنيير اونطري هي اللي غنطبق عليها البروميير سورتي، يعني هذيك اللي دخلت الاخرى هي اللي كنطبق عليها الحساب. شوفوا معايا الاولى ما كنقيسهاش، راه ماشي بحال الفيفو الاولى ما كنقيسهاش كنحطها الفوق. وهذيك اللي دخلت الاخرى حقاش قلنا بالنسبه لليفو هي ديرنيير اونطري. يعني شوفوا معايا هنا ديرنيير اونطري يعني اللي دخلت الاخرى. شكون اللي دخلت هنا الاخرى؟
هي هذه هي اللي غنطبق عليها. دونك غنطبق القاعده على هذه. راه شنو قلت لكم؟ شوفوا بالنسبه سوا الليفو سوا الفيفو كنطبقهم على اول سورتي مورا لونطري. يعني اول سورتي مورا لونطري كنطبق عليها الليفو والفيفو. دابا انا في الليفو شكون هي السورتي؟ دونك ها هي جات عندي واحد السورتي مورا لونطري. اول حاجه خصكم تعرفوا ان لو كو او بيان بري انيتير ديال ديك السورتي اللي جات مورا لونطري كتخدم بهاد لوكو كاملين. غير هي في ليفالياسيون ديال ستوك شنو كندير؟ الاولى ما كنقيسهاش. ردوا معايا في البال في الليفو، لحقاش باش كنخدم بالديرنيير اونطري. شكون هي الديرنيير اونطري هنا؟ هي هذه. يعني هذه ما غنقيسهاش. دونك هذه ما نقيسهاش، غنحطها هنا. شحال كانت عندي؟ 5000 خرجات منها 2000. شحال بقات؟ 3000. ردوا معايا البال. ها هي الديرنيير اونطري، ها هي الديرنيير اونطري بروميير سورتي. يعني اللي دخلت الاخرى هي باش كنخدم. كنشوف هذيك اللي دخلت الاخرى ها هي كنحطها هنا. عندي 5000 بعت منها 2000 عطاتني 3000. وبيان سور غنخدم بالبري انيتير ديال لونطري اللي هو 108. كنحطها هنا. كنجيو السورتي الثانيه. يعني شوف عندي واحد السورتي اخرى. ردوا معايا البال. يعني عاوتاني نفس الطريقه غادي نخدم بلا ديرنيير اونطري. شحال عندي في السورتي؟ شوفوا معايا عندي سورتي ديال 1500. ها هي 1500. ها هي جيت هنا حطيت 1500. دونك عادي باش غنخدم بلوكو، غنخدم البري انيتير ديال لونطري. لحقاش قلت لكم بالنسبه كاع دوك لي سورتي اللي تيكونوا مورا هاد لونطري كنخدموا بهاد البري كاملين. دونك حسبت هنا. ودابا شوفوا معايا غنطبق الليفو هنايا. دونك عقلوا معايا غنعاود. شنو هي الليفو؟ ديرنيير اونطري. يعني كنبقى نخدم باش بلو ديرنيير اونطري. يعني شكون هي هنا الديرنيير اونطري في هذوك اللي قبل هادو؟ ها هي الديرنيير اونطري. يعني كيف ما قبيله هنا كانت عندي ديال الديرنيير اونطري، دابا ديال الديرنيير اونطري. غنجي هنا الاولى ما كنقيسهاش. هانتوما تشوفوا معايا الاولى ما كنقيسهاش. يعني كيما هنا ما قصتش الاولى حتى حنا ما كنقيس. دونك هنا ما قصتش الاولى حطيتها نفسها، كنعاود نحطها هنا نفسها، كنعاود نحطها هنا نفسها. علاش؟ حيتاش تنخدم بالديرنيير اونطري. راني في الليفو. غنجي لهنا. شوف شحال كانت عندي؟ 3000. كيما قبيله هنا كانت 5000 بعت منهم 2000 بقات 3000. دابا هذيك 3000 بعت منها 1500 بقات 1500 بنفس البري. هانتوما شوف معايا بنفس لوكو اللي هو 108. لحقاش قلت لكم بالنسبه لي زونطري كاملين كيتخدموا بنفس البري انيتير ديال ديك لونطري. يعني واضح. نعاود. دونك بالنسبه للليفو والفيفو كنخدمهم على دوك لي سورتي اللي كيكونوا مورا لونطري. لحقاش اصلا قلنا بالنسبه لانفونتير بيرمانون شنو هو كيتسمى لانفونتير بيرمانون ولا كتسمى ليفالياسيون دي سورتي ستوك. يعني الليفو والفيفو اللي خصكم تفهموا ان بالنسبه للليفو والفيفو لو كومويان كيتخدموا على لي سورتي. لي زونطري ما عنديش فيه مشكل. يعني المشكل عندي في لي سورتي. دونك يعني اول سورتي تتكون مورا لونطري هي اللي كنخدم عليها الليفو، وعاد السورتي اللي تتكون مورا تنطبق عليها نفس العلاقه اللي طبقت هنا. غير هنايا في الليفو كنخدم بالديرنيير اونطري. يعني كنشوف هنا فاش تكون عندي واحد لونطري كنشوف ديك الاخره كاع اللي دخلت. شكون اللي دخلت الاخره؟ هي اللي كنقص منها داكشي اللي خرج. عاوتاني نفس الطريقه هنا شكون اللي بقات عندي في الاخر؟ ها هي الديرنيير اونطري هي اللي خدمت. يعني ما درتش هذه ناقص هذه، كندير ديرنيير اونطري هذه ناقص هذا كطيني هنا. غنجي في لو 26 عندي واحد لونطري ديال 3112. شوفوا معايا هنا غيكونوا عندي 3. علاش غادي يكونوا عندي هنا 3؟ شوفها وحده. يعني غنقسم الخانه على 3. يعني ديما الا كانوا عندي هنا جوج ديال لي سورتي، يعني هنا عندي واحد السورتي وغتجي موراها اونطري، دونك غيكونوا 3 الخانات. علاش؟ حيتاش هنا اصلا عندي جوج، هنا عندي جوج. يعني هنا عندي جوج، هانتوما هنا عندي جوج. يعني بحال هاد الجوجات كاملين كنهزهم ونحطهم هنا، وعاد هاد لونطري اللي تزادت معاهم. يعني كنظن واضحه. يعني ديما بالنسبه في هاد الليفو يعني في ديك لونطري الاخرى ديما كتقسم على 3 ولا اي اونطري كنقسم على 3. دونك عندي هاد 1300 هادي ديما ما كتقاش شي، هادي ها هي ما كنقيسهاش. يعني غنهز هاد الجوج كما هما وغنحطهم هنايا. دونك 1300 105 ها هي و 1500 108 ها هي. وشنو تزادت عليهم؟ ها انتم انا كتبتها بالخضر. هادي هي لونطري اللي تزادت، ها هي لونطري اللي تزادت. فاش غادي نجمع هنايا الطوطال غنجمع الثلاثه هنايا. دونك غادي نجمع هادو غيعطيوني
634500 هنا غيعطيوني 600 غيعطيوني 634500 وغادي نجمع هاد 1300 بلس 1500 بلس 3000 غتعطيني 5800 وغندير هذا على هذا. دونك غندير المونطون مقسومه على الفالو غتعطيني هذا. يعني شوف معايا كون كانت عندي شي صورتي مورا هادو غنطبق عليهم اللي فوق. شكون هنا شوف معايا كون مثلا عندي شي صورتي وحده هنايا مثلا كون عندي شي صورتي هنا شكون هنا اللي دخلت الاخرى. يعني شوف هادو غنهزهم ونحطهم كيف ما هما هنا. يعني ما غنقيسهمش هادو غنهزهم ونحطهم هنا. وهذيك الصورتي مثلا اللي غتكون عندي غنخدم على هاد لونطري الاخرى. واش فهمتوا معايا ولا لا كيفاش كنخدم اللي فوق؟ يعني ديما اللي فوق كتخدم على لونطري ديرنيير اونطري. ها هي الديرنيير اونطري هي اللي خرجت منها الصورتي. ها هي الديرنيير اونطري عاوتاني هنا هي اللي خرجت منها الصورتي. نفس الطريقه هنا شكون هي الديرنيير اونطري؟ ها هي الديرنيير اونطري هي اللي غنخرج منها الصورتي كون عندي شي صورتي هنايا. يعني دونك كنظن بالنسبه لي ميثود جيستون ستوك راه واضحين. دونك مازال ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم تمارين في هاد ليفالياسيون ديال لي سورتي ستوك. دونك اللي خصكم تعرفوا ان بالنسبه لي ميثود جيستون ستوك كيتخدموا على لي سورتي. يعني انا عندي مشكل في لي سورتي ما عنديش مشكل في لونطري. يعني تيكون عندي مشكل فاش في لي سورتي. يعني انا خصني كيفاش ندير هذيك ليفالياسيون ديال لي سورتي ديال ستوك. يعني كنظن بالنسبه لي ميثود جيستون ستوك دونك حاولت نعطيكم واحد ليكسبليكاسيون دونك واحد ليدي جينيرال وكلير. دونك حاولت نبسط لكم. دونك الفيديو الماجي ان شاء الله دونك غادي نحاول نحط لكم دي كا ou bien des exercices d'application فهاد لي زوبيراسيون ديال لي ميثود جيستون ستوك. دونك بالنسبه غادي نعاود لكم واحد المراجعه عامه. دونك كما قلت لكم بالنسبه سوا الليفو سوا الفيفو سوا لوكو الكميب دونك هادوك كاملين تيتخدموا على لي سورتي. يعني فين تيكون عندي انا مشكل في هاد ليفالياسيون ستوك دونك الشركه تيكون عندها مشكل فاش في لي سورتي ديالها ماشي في لي زونطري في لي سورتي. وديما دونك بالنسبه لي زونطري دونك ما كنقسمهمش. يعني كنحاول نخليهم مفرقين علاش حيت واحد فيهم غنخدم عليه الصوتي. الا كنت في الفيفو دونك راه كنخدم على البروميير اونطري هذا هو اللي كنخرج منه. الا كنت في الفيفو كنخدم على الديرنيير اونطري. يعني كنظن بالنسبه لي ميثود جيستون ستوك دونك حاولوا ان شاء الله تعاودوا هذا الفيديو دونك باش تفهموا. دونك كان معكم حميد ايكونوميست. دونك حاولت نعطيكم واحد ليدي جينيرال كيف ما قلت لكم على لي ميثود او بيان ليفالياسيون ديال لي سورتي ستوك. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله دونك غادي نحاول نعطيكم كيف ما قلت لكم دي كا او دي زيكزارسيس. Donc je vous souhaite bonne chance et bon courage à tout le monde et merci.